ليش الحكومة بصلاحيات تشريعية ضرورة؟ لأنه عامل الوقت كتير أساسي لنوقف مفاعيل الانهيار وننقذ مجتمعنا. نحن بحاجة لإجراءات سريعة وحازمة، ولازم يكون في قدرة على اتخاذ القرار بمعزل عن مصالح أو تضارب مصالح الزعماء الستة. طبعاً هالشي ليصير هو بحاجة لحكومة عندها صلاحيات استثنائية تشريعية تصدر مراسيم اشتراعية من دون العودة لمجلس النور، يعني من دون ما تعلق بمحاصصة الزعماء الستة. نحن حالياً بمرحلة انتقالية بين سلطة سقطت بحكم الإفلاس وسلطة جديدة لابد أنه تتشكل. كرمال هيك نحن بحاجة لإصدار قوانين تحمي الناس من تداعيات الإفلاس وانهيار العملة. غالبية الحكومات بعد الاستقلال أخذت صلاحيات استثنائية لفترة محددة من بعد تشكيلها، ويمكن أبرزها هي حكومة الرئيس فؤاد شهاب. لغالبية المؤسسات اللي عايشين عليها لليوم مثل الضمان الاجتماعي، ديوان المحاسبة، مجلس الخدمة المدنية والجامعة اللبنانية، مؤسسة كهرباء لبنان ومصرف لبنان، بالإضافة لكتير قوانين مثل قانون العمل والنقد والتسليف وغيرها تأسست وأقرت على أيامها بمراسيم اشتراعية. الصلاحيات التشريعية الممنوحة للحكومة هي بطبيعة الحال رح تعطي إجازة للبرلمان ولرئاسة الجمهورية لفترة محددة، وبالتالي بتصير الحكومة هي السلطة الفعلية، مش مجرد واجهة لسلطة الزعماء الستة مثل حكومة حسان دياب. بتدير الإفلاس وبتاخذ القرارات اللازمة، بس هالشي منه انقلاب، لأنه مجلس النواب بضل فيه بأي وقت يطرح الثقة بالحكومة وبتضل صفته الرقابية موجودة. اليوم مجتمعنا ماشي بطريق الإفلاس، مؤسسات كبيرة وصغيرة عم تسكر، وخطر تشوه المجتمع نتيجة الهجرة الجارفة اللي ممكن تصيب الشباب صار كتير قريب وكتير خطير. جيل جديد ممكن يطلع أمي أو ما عنده حظوظ يحصل على تعليم جيد، الناس صارت بخطر حقيقي إنه تموت على أبواب المستشفيات. أما نظام التحاصص الطائفي اللي هجر مليون شاب وصبية خلال 30 سنة، دمر القطاعات الإنتاجية، بدد الأموال والمدخرات، وقضى على الأحلام، ورسخ اليأس من إمكانية التغيير، هو اليوم كمان معرض للانهيار وسلطته عم تسقط فعلياً. من هون سؤال، كيف رح يخلوكم تستلموا الحكم لإدارة المرحلة الانتقالية؟ بصير الجواب عليه سهل. خلونا نعتبر سلطة التحاصص مثل حيط مؤلف من أحجار متراصة فوق بعضها البعض. هيدي الأحجار اللي بسموهم مجموعات أو طوائف مرتبطة بمصالح مع زعيم من الزعماء، رح تهر بحكم الانهيار والإفلاس حجرة حجرة لحد ما يسقط الحيط كله. طبعاً خلال هالمرحلة في كل حجر يروح ويفتح موال عزاوه، في يعمل حكم مناطقي ذاتي، في يستسلم ويقعد على جنب، وفي ينضم لمشروع عنده مهمتين: إدارة الإفلاس لحماية المجتمع ومنع تشوهه بحكم الأزمة، والتصدي لأسباب الإفلاس يلي هي سلطة التحاصص الطائفي من خلال إرساء شرعية الدولة المدنية. وطبعاً هالشي لأنه مش انقلاب، بصير من خلال فرض التفاوض على تنظيم انتقال سلمي للسلطة. إذن من منطلق مصلحة كل فئة، لأنه كل فئة هي جزء من المجتمع المهدد، لهيك هي اليوم أمام استحقاق تتحمل مسؤوليته. وبدل ما كل واحد يغني موال بهدد المجتمع ببقائه، فيها تقلب موازين القوى ويكون عندها إسهام بإنقاذ المجتمع، وتكون جزء من عملية تشكيل دولة لأول مرة بتاريخ لبنان.